من أعظم المصائب التي يبلى بها العبد أن يعيش حياته على جهالة بالدين الذي خلقه الله سبحانه وتعالى لأجله وأوجده لتحقيقه. ولهذا يقول الله سبحانه: ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس. لماذا؟ لهم قلوب لا يفقهون بها، أي أنهم أهل جهالة بالدين الذي خلقهم الله سبحانه وتعالى لأجله وأوجدهم لتحقيقه. فقهوا في أمور الدنيا، يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون، فلهم عناية بالدنيا وهم مكبون عليها، وهي أكبر همهم ومبلغ علمهم. أما دينهم الذي خلقهم الله سبحانه وتعالى لأجله وأوجدهم لتحقيقه فهم أهل جهالة فيه.